عايزه امشي، عايزه امشي، عايزه امشي، عايزه امشي. عايزه امشي. استفتحيني. استفتحك؟ استفتحك يعني ايه؟ اللي تفتح على ايدها. اوعي الدهب، مالكيش دعوه. سلسله عايزاها؟ عايزاها. انت اسمك ايه؟ انا عايزه السلسله دي. انت لابسه عريانه ليه؟ لابسه عريانه؟ ده توب وفوقيه جاكيت عادي. مش عريانه ولا حاجه. انت عايزه ايه؟ عريانه ليه؟ انا مش عريانه والله عريانه يا بنتي، انا مش عريانه، انا لابسه توب عادي. ها اهو توب. ها وانا كده. لا سيبي، ده تليفوني. انت اسمك ايه؟ اسمي جاهين. ايه؟ هاتي السلسله. سلسله ايه اللي اديها لك؟ هبقى اجيب لك واحده. ده اللي تفتاني. ايه اللي انا كاتباه هنا؟ I will be strong for Adam. ليه؟ تاتو. ده بتكتب ليه؟ تاتو. تاتو؟ رسمه كاتبه حاجه كده. ليه؟ انت عايزه ايه دلوقتي؟ بقولك تفتحين. يعني ايه استفتحك؟ يعني اوعي سيبك ما تلمسيش حاجه. زي العيال اللي بتقول سفتحين. وانت اي حد يقول حاجه تقولي زيه زي العبيطه كده؟ مش لازم يبقى عندك شخصيه، تبقيش هزق كده. مش لازم يبقى عندك شخصيه. انا اقول لي طيب. قولي حاجه لله. نعم. سفتحيني. مش هستفتحك. لا سفتحي. لا شيلي ايدك يا بنتي العربيه. يلا يا جوجو. ادوس هنا. طب ما تدوس، ايه اللي هيحصل يعني؟ ايدك صغنونه. يلا يلا يا بسبوسه. افتحيني بقى. افتح لك ايه؟ انت معاكي فلوس؟ معاكي كام؟ معيش. اديني شويه. ايه؟ اديني شويه. ما اديكي لب. طب هاتي لب وريني. وتديني فلوس؟ وهتديكي فلوس. ها معكيش. مامتك اللي واقفه هناك دي اسمها ايه؟ اسمها مروه. اسمها مروه؟ هم ساكنين فين؟ هنا. ساكنين ابو سير بعت مواد. ام واد؟ لا. عند مواد. عند ام الواد؟ ساكنين فين؟ عندي ايه؟ عندي ابو سير كده. ابو سير؟ فين ابو سير دي؟ ابو سير بعد السقارة. سقارة؟ وايه اللي جابكوا هنا؟ ايه اللي جابكوا هنا؟ انا كنت حبيبي هنا لما وايه نقعد مع عمتي. تقعد مع ابوكي فين؟ ابوكي فين؟ ابويا في البيت بيشرب حشيش. ابوكي في البيت بيشرب حشيش؟ اهدي الشنطة دي. قولي اسمه ايه؟ ابوكي اسمه ايه؟ اسمه راشد. اشرف؟ لا راشد. راشد ايه؟ راشد. اسمه ايه؟ قولي اسمك كله. راشد. اسمك ايه كله؟ انا اسمي جيهان وابويا اسمه راشد. راشد ايه بقى؟ راشد السادات. راشد السادات. فابو ايه؟ في فين؟ في سقارة؟ ولا ابو سير؟ يعني هو قاعد يشرب حشيش وسايبك كده في البيت؟ سايبك كده في الشارع؟ طب ما ده لازم نحبسه ده، ولا نسيبه؟ احبسيه. احبسه؟ هو يستاهل، ابن حلال ويستاهل. وامك نحبسها ولا نسيبها؟ لا نسيبيها. اشمعنى بقى؟ ما بتشربش حشيش معاها؟ ما بتشربش حشيش. بتشرب يا حشيش يعني ايس كده. ايس؟ امك بتشرب ايس؟ الشنطة اللي منك. الشنطة؟ انت عايزة الشنطة؟ تاخدي الشنطة مني؟ هتعملي بيها ايه؟ مش عايزة اي حاجة؟ عايزة تقلبيني؟ انا عايزة الشنطة دي. طب ما تديني الحلق اللي في ودنك ده. ليه؟ اشمعنى انت عايزة شنطتي وعايزة السلسلة الذهب بتاعتي وعايزة كل حاجة؟ هاتي الشنطة. ماشي، اروح اجيب حاجة وارجع لك. موجودة أكيد. تاني؟ موجودة تاني امتى؟ موجود. هي اللي هناك دي؟ هي اللي هناك دي؟ ماما.
ماما لابسة لابسه ايه؟ لابسة عباية شوكولاتة. عباية شوكولاته؟ لا بنتي دي شوكولاته. هم؟ انت دي شوكولاته. يلا يا عسلية بقى عشان عندي شغل. هاتي الشنطة دي. بتاخدي الشنطه تعملي بيها ايه؟ وعايزه تقليب وخلاص. ما عايزة الشنطة دي ألبسها. مش هتيجي على قدك، دي شنطه الجيم. هم؟ شنطه الجيم. الجمة. الجيم. جم. يا أخويا يا هي وقعت. طب ايه وقعت؟ هاتيها يا اختي. قمر يلا، عايزه حاجه يا عسلية؟ ثانية. لا خلاص. ثانية. لا عايزة خلاص. حاجة. ما تقوليش ولا اقولك. باي باي. اوعي تمشي. لا همشي. باي. شيش. باي. شيش. ما مشيش ليه؟ أكل بتاع الشنطة. شنطه ايه يا بنتي؟ شنطه الجيم. أنا هديها لماما. تديها لماما تعمل بيها ايه؟ تروح بيها فين؟ إيه؟ تروح بيها فين؟ هتحطي بقى المناديل. ماشي يلا. خلاص بقى المناديل يلا. الزلمومة دي. يلا بقى خلاص زهقت. أنت عايزة إيه؟ عايزين نمشي. لا. انت مثبتاني كده مش عارفه امشي. يا بنتي في ايه؟ بس لعب بقى يا بسبوسه. يلا باي باي. أنت عايزة إيه؟ انا عايزه امشي من هنا عشان متثبته. لا. الحق يا عمو ظابط، عمو ظابط جاي بسرعه.